ايه رأيكم النهارده نعمل مع بعض صينية رقاق تحفة على اصولها زي بتاعة زمان بنفس الطعم والريحة. اتعودنا من زمان ان الرقاق ده بيكون معانا اساسي في العيد، ان ما كناش بنعمله اول يوم يبقى لازم بنعمله معانا تاني او تالت يوم. هقولك على كام خطوة كده تطلع معاكي الرقاق ناجح جدا، طري من جوه ومقرمش ولونه تحفة زي ما انتوا شايفينه كده من بره. يلا بينا نسمي الله ونبدأ على طول. اول حاجة طبعا هنجهز العصاج، معلقتين من السمنة في طاسة سخنة، وهننزل عليهم ببصل المبشور. البصل بيكون قد اللحمة بالظبط، يعني لو هتعصجي نص كيلو من اللحمة يبقى هتحتاجي نص كيلو من البصل المبشور او المتقطع رفيع جدا. تحطي البصل تشوحيه لحد ما لونه يبتدي يظهر، بعد كده هتنزلي باللحمه على طول. هنقلبها تقلبتين لحد ما لونها يبتدي يغير شويه، بعد كده هنحط البهارات بتاعتنا. معلقه من الفلفل الاسود، بهارات مشكله او بهارات سبعه، ربع معلقه صغيره خالص من القرفه، ودي اختياري، لو ما بتحبيش طعم القرفه خلاص شيليها استغني عنها، لكن القرفه بتضيع اي زفره في اللحمه وكمان بتديها ريحه وطعم مميز. هنقلب كده كويس لحد ما تبتدي اللحمه تتشوح معانا كده ولونها يتغير خالص، وبعدين هنزود قرن من الفلفل الاخضر، برضو بيدي اللحمه او بيدي العصاج ريحه مميزه جدا، بيبقى طعمه جميل. واخر حاجه هنظبط الملح وهنديها تقليبه، ولو لقيتي اللحمه بتاعتك ناشفه ولسه مستوتش ممكن تحتاجي ربع كوبايه من الميه السخنه، وما بتحتاجش وقت طويل على النار، يعني تقريبا بتحتاج لها كده 20 دقيقة وبتستوي على طول. كده اللحمة جاهزة معانا. بعد كده بقى هنجهز الشوربة. هنحتاج لتر من الشوربة، واللي هيخلي طعم الرواق بتاعك مميز جدا ضيفي له كوباية من اللبن الحليب. هزود لها مكعب من مرق الدجاج وكمان معلقة من السمنة البلدي، بما ان يعني الشوربة دي شوربة مش دسمة، دي شوربة فرخة خفيفة شوية، فانا هزود لها الحاجات دي علشان تبقى دسمة كده وطعمها حلو. الخطوه اللي بعدها هنجهز الصينيه اللي هنشتغل فيها، هندهنها دهنه سمنه بلدي كده حلوه بالفرشه من كل جنب، ومعايا معلقتين او 3 من السمنه الفلاحي، وضفت عليهم ربع معلقه صغيره من بيكنج باودر. والبيكنج باودر هنا اهميته انه هيخلي الرقاق هش ومورق، مش هيخليه تقيل ومكتوم وملزق في بعضه. بعد كده هناخد ورقه من الرقاق هنبلها في الشوربه، والشوربه دي على فكره انا مولعه عليها نار هاديه جدا علشان تبقى سخنه وتبوش معايا الرقاق بسهوله. نص كيلو من الرقاق هاخد نصه بالظبط، يعني ربع كيلو. ورقه كده هبتدي ابلهم في الشوربه وهرصهم في الصينيه بتاعتي، وما بين كل ورقه والتانيه دهنه كويسه من السمنه اللي احنا حاطين عليها بيكنج باودر. بعد كده احط العصاج وهفرده كويس، وهكمل بنفس الطريقه باقي كميه الرقاق، هبله في الشوربه وهبتدي احطه في الصينيه لحد ما اخلص الكميه كلها. في النهايه هاخد كبشتين 3 من الشوربه وهزق بيهم بقيه الصينيه في الجوانب، خصوصا الجوانب لانها بتبقى ناشفه شويه، وهميل الصينيه يمين وشمال علشان تتشرب كويس جدا. واخر حاجه بدهن وش الصينيه دهنه سمنه محترمه، هتدخل على فرن سخن على درجه حراره 200. هنحطها في النص على الشبكه، هتقعد تقريبا 25 دقيقه وهتطلع بالشكل ده. ومش هنحتاج نفتح الشوايه لان طبعا وشها مدهون كويس بالسمنه، فهي هتتحمر وهتوصل للون ده من غير ما تحتاجي الشوايه. اول ما هتطلعيها هتغطيها كويس بفويل او بفوطه لمده 10 دقائق بس علشان تطرى. وبعد كده بقى هنبتدي نقطعها ونقدمها، وحواليكوا شكل الرقاق من جوه شكل تحفه تحفه جدا، ده غير ريحته، طبعا ريحته قلب الدنيا، تحسوا كده ان هو فطير مش رقاق. شايفين شكل القطعه عامل ازاي؟ خفيفه جدا مورقه، الطبقه اللي على الوش دي مقرمشه ومن جوه طري ولذيذ وطبعا مش معجن. وده شكله من تحت، لونه من تحت تحفه، ولا محروق ولا ني، هي دي درجه اللون المثاليه للرقاق. عايزاكم تجربوه بالطريقه دي وتقولوا لي كده رايكم ايه، وكل سنه وانتم طيبين. وبس كده خلصنا الفيديو بتاعنا، يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش ان عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم على خير ان شاء الله في وصفات احلى. شكرا ليكم، سلام عليكم.